السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. لو أول مرة بتشوفوني، أنا دعاء حسن، بعمل فيديوهات لوصفات من مطبخي. والنهاردة هنعمل مع بعض مخلل الخيار والجزر السريع اللي ممكن ناكل منه. مش هقولكم تاني يوم، لكن هكون صادقة معاكم وهقولكم ممكن ناكل منه بعد يومين بالظبط. يعني هنعمله في يوم ونسيبه اليوم اللي بعده، وتاني يوم هيكون جاهز معاكم وطعمه تحفة. تعالوا بينا نشوف مع بعض. ده تقريبا كيلو من الجزر، غسلته كويس وقشرته وقطعته بالشكل ده. ممكن تقطعيه زي ما انت عاوزة، اي تقطيعة تحبيها. وده حجم البرطمان اللي هنستخدمه، بيشيل تقريبا لتر من المية. اول حاجة هننزل بالجزر في البرطمان، وهقطع عليه حبة واحدة من الفلفل الحار او الفلفل البارد. كمان هقطع عليه نص ربطة من الكرفس. كمان 2 حبة من الليمون متقطع مكعبات. راس توم حجمها وسط. فنجان من الخل الأبيض، فنجان من فناجين القهوة اللي عندك. 4 معالق من الملح، وممكن تدوقي لو حابة تزودي بس 4 معالق هيكون مظبوط معاكي. نص معلقة من الشطة أو حسب الذوق، لو بتحبيه حار زودي. وبس كده هنبدأ ننزل بالمية. المية دي أنا غليتها وسبتها تبرد براحتها خالص. وبعد كده حطيت عليه كيس من أكياس التلاجة، وهقفله كويس بالغطا وهسيبه على جنب. هنروح بقى للخيار. الخيار حجمه وسط، مش كبير ومش صغير. أنا مش بحب أقطعه، لما يتخلل بقى وأنا باخد منه كده بقطعه. هديله بس كده شكة بسيطة بالسكينة من النص بالشكل ده. وهبدأ أعمل نفس خطوات الجزر. الحقيقة أنا حطيت حبة واحدة من الفلفل الحار، حطيت نصها مع الجزر ونصها مع الخيار، لأن احنا مش بنحب السبايسي قوي. انتم لو حابين زودوا براحتكم طبعا. وكان عندي هنا نص حبة من الفلفل البارد الأحمر، حطيتها برضو، هتديله برضو طعم حلو قوي. كمان نص ربطة من الكرفس. و2 حبة من الليمون متقطعين مكعبات. وراس توم متوسطة. فنجان من الخل الأبيض. و4 معالق من الملح. نص معلقة من الشطة. وهننزل بالمية. أنا سخنتها بس هي ما بردتش كفاية، هي كانت دافية شوية بس مش هتفرق. أهم حاجة إنها تكون اتغلت كويس علشان بس ما تعملش ريم من فوق. وبرضو هنقفله بكيس من أكياس التلاجة الأول، وبعد كده الغطا. وكده خلاص خلصنا. هسيبه بقى على جنب في المطبخ النهاردة وبكرة، ونفتحه مع بعض بعد بكرة إن شاء الله. شايفين فتحنا على المخلل؟ بصوا شكل الخيار عامل ازاي. انا بقطعه كل ما اخد منه في وقتها. والجزر كمان شايفين مستوي ازاي، شكله تحفة وطعمه بصراحة مفاجأة، حلو جدا، يجنن يا جماعة بجد. الاتنين احلى من بعض. حاجة سريعة ونضيفة طبعا، وطعمها تحفة فعلا. وبالهنا والشفا. يا ريت لو عجبكم الفيديو تدعموني باللايك والشير، وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. أشوفكم في وصفات تانية كتير من المطبخ. دعاء حسن.